السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ في امان الله؟ صحتكم بخير؟ اليوم في الحلقة الرابعة ديال البودكاست معنا واحد الضيف عزيز ومتميز. وبهذه المناسبة تنشكر السي عصام اللي جاب لينا هذا الضيف من الدار البيضاء وتكبد حتى هو عناء السفر باش يجي يدوز معنا هذه الحلقه. وصراحة هذا السيد انا من اكبر المتابعين ديالو اللي تتعجبني الخدمة ديالو، déjà من les fans ديال هذا السيد هذا في الطريقة ديال التركاب ديال ال covering ولا ال PPF. نقدم لكم معنا اليوم السي مهدي. كي داير سيدي؟ بخير؟ الله يحفظك سي كمال، الله يحفظك. الله يحفظك اخويا، الحمد لله. شكرا جزيلا اخويا على القدوم ديالك. مرحبا، على راس العين. الله يحفظك، الله يطول في عمرك اخويا. سيدي عصام، تنشكرك المرة الثانية اللي جيتي معنا البودكاست. والله الا plaisir pour moi. ça fait plaisir سي كمال. سيدي مهدي، واحد السؤال تيطرح راسو، كيفاش اختاريتي هاد الحرفة، هاد المهنة هادي؟ خويا، كنهضروا على l'automobile en général. انا كان عند الوالد ديالي الله يرحمه كراج ديال la carrosserie، donc بدا حب ديال l'automobile من الصغر. كانت القرايه، الكراج، بديت كنفكر pour développer هاد le domaine هذا ديال l'automobile خصني نشوف شي حاجة اللي جديده. donc بديت كنقلب à gauche à droite، بان لي ال covering شي حاجة rénovante، شي حاجة جديده. كنهضروا على les années 2008 2010. تبارك الله. donc من تما بديت الحب ديال هاد le domaine هذا. تعلمت راسي، ما زعما j'ai jamais fait une formation على برا ولا، donc développيت راسي براسي. ومني كيكون عندك الحب ديال شي حاجة راه كتعطي فيها، كيكون le sérieux، كيكون راك باغي توصل راه كتعطي فيها. علاش التغليف؟ علاش ال covering؟ واش انك تبدل داك اللون، ان الطوموبيله تكون دخلت في واحد الحاجة وتبدلت في واحد الحال؟ effectivement، دابا باش الطوموبيل en général هنا في المغرب اللون ديالها d'origine شي حاجة مقدسه، لا من ناحية ديال ان الطوموبيل مني غادي تبغي تباع ولا شي حاجة ما خاصهاش تكون معاوده في الصباغه، ما خاصهاش. donc شفت انا le moyen اللي تقدر تبدل بها ال look ديال طوموبيلتك وما ديرش لك مشاكل ملي تبغي تبيع après هي ال covering. كتقدر ت changer la couleur ديال la voiture ديالك على الذوق ديالك، tu fais زعما شنو ما بغيتي. un certain temps تقدر تحيدو، تقدر تخليه، تقدر تبيع طوموبيلتك بحال هكاك، تقدر تحيد عاوتاني ال covering الا بغيتي تحيدو ترجع d'origine. donc ما كي endommageيش la peinture ديالك d'origine وكيعطيك le choix ديال tu fais ce que tu veux. d'accord. نحيلو هذا واحد السؤال على السي عصام اللي je pense. مرحبا. واش كاين علاقة ما بين la qualité ديال le film ديال ال covering وما بين النتيجة ولا داك la qualité ديال الحماية ولا ديال اللون par rapport la marque ولا la qualité ديال الفيلم؟ شوف، هو دابا هو le film فيه بزاف ديال les procédés، ودابا هذا هو الاشكال واللي كنحاولوا دابا حنا من خلال هاد les podcasts باش نكونوا الهدف ديالنا من le podcast هو واحد شوية ديال التوعيه. exactement. فهمتي؟ باش نديروا شوية ديال التوعية وهذاك الشيء. Les films، le vinyle aujourd'hui و la plupart des professionnels، وعاون كاينين des professionnels بحال السي مهدي. انا كيف ما قلت لك كاينين واحد la dernière fois ملي درنا le podcast اش قلت لي؟ الناس على رؤوس الاصابع. قلت لك بحال هكا، ماشي رؤوس الاصابع، على رؤوس الاصابع، وكنعرف اش كنقول. فالناس اللي هما كيبداو le métier بحال السي مهدي من الناس العصاميين، يعني كنقولوا العصاميين يعني كونوا راسهم براسهم à force ديال التجارب وديال l'expérience ديال la pose ديال بنادم كي هذا. mais ناس عندهم واحد المبدا في الخدمة ديالهم اللي من بيناتهم السي مهدي، وانا هادشي علاش كنحترمو بزاف. وهادشي دوينا عليه انا وياك نهار قلت لي راه واحد السيد زعما ça va changer la donne ديال les podcasts ديالنا. من الناس اللي كيحترموا le métier ديالهم، كيحترموا le travail وكيحترموا la passion ديالهم. كيفاش هذا الاحترام؟ هذا الاحترام هو اننا كنتبعوا la passion، ما كنتبعوش فلوس، لان ساهل اننا ندخلوا ل un domaine ونبداو نقلبوا غير على الفلوس، هذاك الربح السريع اللي تيكون فيه كنقلب على la masse. donc la quantité. la quantité، كنقلب على la masse. alors ملي كنكون كندير la passion ديالي فكنقلب على la niche، نقلب على les gens passionnés. حتى le client ديالي لا ما كانش passionné ما يفهمني لا في الثمن ولا في la prestation ولا في كاع داكشي اللي غندوي معاه. وما غاديش يمشي معايا لهذوك les كما تنقولوا بعض المرات داك le délire. بعض المرات نقدروا نتشهاو شي حاجة ولكن le client تي bloquينا بعض المرات تيقول لك لا، راه بغيت هذه بلاصة. الا ما كانش le client passionné فما كيقدرش يتبعنا في la passion ديالنا، ف du coup كنوليو ندويو على une niche. كيما. ما يسمح لي الا قاطعتك، راه كتقدر كيما tant que انت passionné كت orienter. صحيح. ولكن لا، ولكن راه كندويو مهدي، كندويو على une clientèle اللي au moins عندها واحد la visualité على اشنو عندها، واحد الخلفية effectivement c'est ça. اما راه واحد جاي غير على قبل الثمن c'est ça، راه ما غاديش تدخل معاه في هاد les détails. تفهم معاه نهائيا. انا كيما تيقول لك واحد المثل المغربي دابا ملي كندويو على ال niche وكندويو على la masse، واحد المثل المغربي اش كيقول لك؟ تيقول لك كمشه ديال الحل نحل ولا كارو دبان ولا شواري دبان، حنا كنقولوا ولا شواري دبان. صحيح. علاش؟ هذيك الكميشه ديال النحل اللي bénéfique كتعطينا في الاخر، كتعطينا résultat. ولكن راه هذا الكلام اللي قلتيه سي عصام راه هو راه زوين وهكا فين كنهضروا فيه، ولكن باش دير هاد العزلة ديال العسل الحر راه خصها واحد الخدمة وخصها واحد la passion، des années. السيد راه قال لك من 2008 وخدام وعصامي وراه j'imagine. شوف باش بدينا سي كمال، راه بدينا ب des films ديال الشينو، مني ولا عندنا داك الشغف ديال انك راه خصك تخدم في شي حاجة اللي vraiment top وتخدم la qualité، ولينا كنقلبوا على les normes، les standards، les normes ما كاينش. donc les normes كتولي كتقلب على des films de première qualité، ما كتلعبش. كيف ما هادشي زعما les fournisseurs ديال هادشي راه زعما عندنا هنا في المغرب راه باقي داكشي basique. donc راه كاين سي عصام اللي هو الحمد لله بدا كيوفر لينا le stock ديال les films de première qualité. donc هادشي déjà انسان كيف ما اللي غيقلب على les normes. واش هاد المسالة تاع les normes، واش le client marocain il est premièrement il est préparé ou il est conscient انه هاد les normes هادو راه c'est coûteux، ما يمكنش تجي راه هادشي تهضرنا عليه حتى في البودكاست الاخر ديال PPF. دابا الاشكال كمال هو ان ماشي غير le client اللي il est pas conscient، راه malheureusement دخلوا لل domaine des gens اللي ما نقولوش لا علاقة لهم بال domaine باش ما نجرحوش في كل شيء، mais ما كيجتهدوش، ما كيبدلوش داك المجهود باش انه يدخل un domaine يبحث فيه، يعرف يدير un petit peu de documentation ويعرف اش كاين. انا كما قلت لك غنجاوبك على السؤال الاول ديالك، لانه ال PPF le wrapping le vinyle في la fabrication ثلاثة ديال les normes، ثلاثة ديال les méthodes de fabrication، واللي بزاف ديال اللي غندوي معاك على les poseurs ما كيعرفوهمش، غتسولهم واحد بواحد ما كيعرفوهمش. تعرف ال vinyle alors que عندنا le monomère، عندنا le polymère، وعندنا le coulé، ثلاثة ديال les procédés de fabrication différents، وكل واحد normalement ولاش مصاوب، ماشي كلهم مصاوبين la carrosserie للطوموبيل، كل واحد لاش مصاوب. alors ملي كنشد انا un monomère اللي هو مصاوب باش يدار به ال covering في des surfaces planes à l'intérieur، نمشي نخدم به la carrosserie على برا اللي فيها des courbes وغنعطيها ال UV à l'extérieur، c'est pas compatible. راه هذا هو الفيلم اللي كنقولوا ليه aujourd'hui حنا الشينوا. الشينوا كيعطيك le choix، هو الشينوي راه كيقول لك بغيتي ال monomère، بغيتي البوليمير، بغيتي le coulé، ولكن انت كتقلب على الثمن automatiquement كتمشي لل monomère. d'accord، كتمشي لل monomère اللي هو اصلا il est pas développé pour l'automobile. c'est ça. d'accord، باش نكونوا في هذه النقطة هذه نكونوا واضحين. عاود وضح معنا علاش développé هو بالضبط، مثلا علاش تصاوب développé. par exemple اللي غنديروا un covering ديال une surface plane بحال هذا، d'accord، ولا l'intérieur غنديروا به l'intérieur. علاش نقول لك une surface plane ما كيتعرضش les UV، ما تيتعرضش les UV. هذا ال monomère غيعطيك عليه le fournisseur 3 سنين حتى 5 سنين ال garantie. D'accord, ça c'est un monomère. Un polymère مديور على قبل des surfaces اللي هما plus ou moins courbées à l'extérieur، mais غيعطيك عليهم jusqu'à 8 ans 7 ans de garantie. D'accord, مديورين على قبل الاشهار. اسمح لي la garantie فاش تتقولها شنو هي la garantie ديالاش؟ عرفتي la garantie، خليني نكمل لك هذا ونقول لك على la garantie لانها فيلم هندي، مشكل كبير la garantie. ملي كندوزو le coulé واللي هو les marques premium ديال ال wrapping، هنا كندويو على les marques، حقاش ما يمكنش Avery ولا 3M ولا اكسيس ولا تاكوراب ولا كاع les marques اللي هما عالميين، تندويو على ال branding هنا يخدم لك un monomère ويقول لك هاك حطه فوق من طوموبيل، impossible، مستحيل. Alors ملي كيقول لك un fournisseur، un brand كيقول لك هذا c'est une référence dédiée pour l'automobile، c'est du wrap automobile، ça veut dire que c'est un film coulé. D'accord. D'accord. Le procédé de fabrication ديالو كتسمح ليه اننا نتيريوه، اننا نسخنوه، même هما دوزو ليه اننا نتعرضوا les UV، وتيعطيو souvent la plupart des fabricants كيعطيوك 10 سنين ديال la garantie على Les films collés اللي هما dédiés l'automobile. La garantie انا واحد غير entre parenthèses، la garantie aujourd'hui كاين بزاف ديال عباد الله ولاو كيدويو على la garantie 3 سنين 7 سنين، فمو ما قال سنة فيها عظم، فمو ما قال. فهمتي؟ وحق الله العظيم لو ولينا كنشوفوا شي مظاهر كمان يندى ليها الجبين، يندى ليها الجبين وحق الله العظيم. les ملي كندويو على une garantie، un brand، une marque، كتلقى في ال site officiel ديالها une page، un lien dédié la garantie فيه واحد 70 صفحة كتشرح لك la garantie. حقاش la garantie ماشي غير كنقولوها اعتباطا، عندها شروط وعندها شي حوايج اللي ملزومين عليك انت en tant que client، شي حوايج ملزومين عليا انا en tant que poseur، شي حوايج ملزومين على le fournisseur ولا le fabricant. غير بواحد غنعطيو غير واحد le cas ديال la garantie، هو انه la plupart ديال les fabricants اللي هما dignes de ce nom، les vrais fabricants، ملي كيديروا la garantie فكيقسموا العالم على des zones. Zone 1، zone 2، zone 3. شنو هما هاد الزونين؟ هذا الزونين على حسب درجه الحرارة المتوسطة في السنة. حقاش انا ملي غنركب لك le même film في البحرين وغتديه لدبي، راه ماشي هو غتديه لهلسنكي النرويج ولا ديال هذا، c'est pas la même chose، لا كندا. ولا نزيدك حاجة اخرى، شتي حتى في الطوموبيل le fournisseur كيفصلها لك للزونين. D'accord. Alors ملي كنقول لك انا غنعطيك 10 سنين ديال ال garantie على هاد البلايص، c'est marketing. شوف c'est du marketing. D'accord. باش نكونوا حتى هاد الناس يكونوا c'est du marketing. ملي كنقول لك 10 سنين ديال ال garantie تنقول لك على البيبان effectivement، ماشي على ال capot، ماشي على ال capot. علاش ال capot؟ لا، لان ال capot il est plus exposé les UV que البيبان، حتى سخونيه الموتور وسخونيه الموتور. Exactement. D'accord. Il est plus exposé ال capot. هادوك les surfaces اللي هما perpendiculaires مع الشمس النهار كله ماشي هو باب. Effectivement. D'accord. اذا la durée de vie ديال هذاك le vinyle اللي غنركب في الباب راه ماشي هو la durée de vie. Alors انا ملي كنعطيك la garantie دابا le fournisseur تيقول لك la garantie هو c'est vrai entre parenthèses تيقول لك في ال marketing كيقول لك 10 سنين، ولكن ملي كندخل انا وياه لل détail تيقول لك اسيدي انت فين غتركبها، شنو هو ال zoning ديالك. حقاش لك انت par exemple في le Moyen-Orient انا عاطيك un film 10، ولكن في le Moyen-Orient راه 5 سنين. C'est normal. D'accord. وال capot حنا غادي نسرعوا هذاك المدة ديال الحياة وال capot ديالك، ال capot ديالك فيها 3 سنين. D'accord. Sauf الا غتلتزم نتايا ان طوموبيلتك ديما تكون في un garage، ملي تمشي للخدمة ديرها في شي بلاصة اللي هي مدرقه، ما يكونش exposé، تكون هذا هنا كت bénéficier من la garantie pleine ديال هذوك le produit اللي هي 10 سنين. Même si ما كتعرضش la voiture ديالك un changement climatique، انت في مراكش كتطلع لطنجه. هذا هو اللي قلنا هذيك النهار ملي رايحين شي des clients شافوا البودكاست وتيقولوا ضحكوا على هذيك، انا قلتها بكل عفوية، هذيك يتبربر بالبرور ويتشهر. شي فهمنا، c'est le stress thermique، c'est ce qu'on appelle le stress thermique. Alors ملي كيكون عندي un support اللي هو كيتفاعل مع درجه الحرارة، يعني c'est un support اللي كيتمدد مع الحرارة وغيتقلص ليا مع البرودة. D'accord. هذاك ce qu'on appelle le stress thermique. كنخدم انا هذوك le support ديالي ملي كنخدمو d'une façon اللي هي cohérente، y a pas de souci. Mais ملي تكون عندي طوموبيلتي انا اليوم في مراكش 45 degrés وعندي تسافيره مثلا للافران غنطلعوا ل 18 degrés ولا شي حاجة، c'est du stress thermique لهذاك. خدمته معايا محنته. D'accord. Alors هنا كنخدم معايا le support، هنا la garantie كتبدا تهبط. D'accord. هاد الحوايج كلهم خاص le client يكون عارفو. Mais avant et le pire انه هادوك les pseudo professionnels ما عارفينهمش، لانه هو le rôle ديالو انه جيتي عندي انت كمال، انت client بغيت تركب الطوموبيل نشرح لك، c'est normal. ولكن كما تنقولوا ديما راه فاقد الشيء لا يعطيه. اما كما قلنا هو بعدا ما عندوش واحد l'expérience، واحد département expertise، ما عندوش ما يعطي. عندي واحد السؤال نقول لك السي مهدي، تيقول واحد المثل بالمراكشيه تيقول لك شوية من الحنة وشوية من حلاوة اليد. بنعرف واش في ال covering مثلا في الفيلم واش تقدر انت en tant que poseur محترف، واش الا عطيناك فيلم زعما moyen واش تقدر تطلع لنا la finition la qualité. Si خدمت بهادشي، خدمت كنت كنخدم des films moyen de gamme ولا l'entrée de gamme، و vraiment كتخدم الطوموبيله على حقه وطريقه، vraiment كطلع لك. ويمتى غادي بدا تيبان لينا انه راه هذاك الفيلم باش غادي نميزوه مثلا، واش كاين واحد la durée de vie ولا انت en tant que poseur من الاول غادي تعرف هذاك الفيلم الا عطينا لك انه هذا الفيلم راه لا كيبان tant que انت باش تيبان professionnel، راه كتبان لك la matière de film اللي déjà utilisée في ال production ديال le film. D'accord. بالاحتكاك ديالك مع les films، مع les marques. كتخدم toujours avec ماشي une seule marque، بزاف ديال les marques. راه كل marque وكيبان لك le film ديالها، les produits اللي مصاوبين به، la flexibilité ديال le film، la surface الفوق، la protection اللي كيديروا ليه. donc داكشي راه كيبان لك tant que انت حريفي. شنو هو les critères مثلا، شي ثلاثة les critères اللي نقدروا نميزوا بهم un film de covering هذا راه بجوده عاليه، هي من ديك الحطه ديالتك، باش ماشي الناس المتابعين ديالنا يقدروا نقربوهم شوية من صعيب. صعيب يعني هذا تيبقى واحد ال level الاحترافية effectif. d'accord. شوف هو كاين واحد الحاجة اللي كنقدروا aujourd'hui باقي يمكن ما وصلوش لها. انا je sais pas السي مهدي يقدر يصحح ليا. Ce qu'on appelle les canaux d'évacuation d'air, par exemple, c'est une technologie qui est développée à 3M. Aujourd'hui, ouais. Par exemple, le film 3M. Par exemple, انا غندير un petit test. Je sais pas, مهدي يقدر يصحح ليا. Le film 3M نقدر نحطو فوق من le support ونهزو بحال حطيت شي شيفونه شي كتانه. D'accord. D'accord. ما فيش la colle organique اللي كاينه في les produits bas de gamme. D'accord. Un produit bas de gamme غنحطو فوق le support، هذيك الساعة غيلصق. غنبدا ملي نبغي نهزو غنبدا نسمع طرق ديال اللصقه شدات. Un film de bonne qualité surtout غندوي على marque 3M، ملي غنحطو بحال ما كاينيش فيه la colle، ديك الخاصية ديال le glue. Exactement. صافي يمكن لك ت récupérer مثلا. لا ما كيلصقش le film، ما كيلصقش، ما كيلصق حتى كت activer ه بال raclette. D'accord. كت poser ال raclette فوق le film عاد كت activer هذيك la colle ديالو. يعني نقدر انا والسي مهدي فوق من الطابله غنشدو le film ديالنا ونحطوه بحال كنحطو في شي قلعه. D'accord. ومنين غادي نهزو غادي تهز اوتوماتيك بحال ما عمرو كما قال لك غادي activer انا ب une raclette ديك الساعة غادي نبدا. Effectivement هاد الخاصية كتلقاها في les films ديال premium qualité. هاد الخاصية هذه كتعطيك واحد الخاصية الثانية اللي هو انه هذيك la structure التحتانيه اللي كتلصق لينا تيكون فيها ce qu'on appelle les canaux d'évacuation، فيها بحال واحد بحال كاين des fuites d'air، يمكن dégager من هذاك الهواء اللي كاين تحت. Exactement. كاين des canaux بحال هذاك الفيلم تيتنفس. Exactement. باش نكونوا انا ممكن ال racler وكتبان لي une bulle d'air، ما محتاجش انني نعاود le film. Non كدوز على raclette ولا تورك عليها بصح كت évacuer. Je pense هذا c'est un plus par rapport les films de un avantage ديال les films de premium qualité. يعني هادشي علاش كيشرح لك ان les films de premium qualité كتلقى le coût ديالهم طالع على قبل المسائل هادو. Effectivement فيهم des technologies. Je pense غادي يسهلوا عليك انت الامور la pose. Effectivement le résultat ديالهم par rapport للنتيجة النهائية في السيارة وداك le rendu ديالهم على واحد ال véhicule. Je pense لانه تنشوف انا بعض المرات علامات تجارية عالمية معروفة فاش تبان لي السيارة بحال واحد l'expérience دوزناها معكم مؤخرا في troisième في واحد ال véhicule. صراحة انا j'étais étonné في هذاك la couleur satinée، تيبان لك انه راه هذاك film de qualité، film de qualité effectivement. هي من داك le rendu final ديال الفيلم و la facilité في la pose. لانه دابا شوف اغلب ال défauts اللي كيبانوا في هذا راه ما كيبانوش لنا في باب ولا في capot، كيبانوا لنا في pare-chocs، كيبانوا لنا في les éléments اللي فيهم les courbures، les éléments composés اللي فيهم les formes، تما فين كيبانوا لنا. شوف اسمح لي الا قاطعتك بزاف واعر. دابا راه كيقول لك شوف هاد الناس اللي خدامين معانا ولا entre parenthèses des professionnels، ولكن مازال ما واصلينش le niveau ديال un professionnel، كيعتمدوا على ديك القضية ديال belle de loin loin d'être belle، les images من بعيد. وهو هادشي تيخصو le détail effectivement بحال اي مهنة. Effectivement دابا ال détail ما كتشوفوا العين المجردة، راه شي تا غادي تاخذ des vidéos من بعيد. C'est normal pour la promotion هادشي ça passe، بحال قلتي دير واحد la mise en scène effectivement. ولكن مني كتشوف en face de toi زعما الطوموبيله نيشان وكتشوف les coins les bords، كتشوف للداخل، كتشوف ملي كتبان لك une finition بحال الصباغه راه ما غاديش تهضر زعما على un covering، راه غيكون posé 100% ب une méthode professionnelle، متبع les normes ديالو، utiliser un film de premium qualité. Les films de premium qualité كيعاونوك في ال finition. D'accord. واحد الحاجة مؤخرا شفت واحد ال véhicule كان جاي عندي انا l'atelier، حيدنا ليه الفيلم. Oui. اذا بينا تنتفاجئوا ان الطوموبيله كلها مضروبة بال cutter. واش هذا الشيء واش صحي هكا تيركب الفيلم؟ لا. ولا ما خصش الطوموبيله كان كلها مجروحة كلها. كاين des outils كنستعملوهم في l'installation ديال le film باش ما كت endommager ش كاع الصباغه ديال le film. D'accord. بحال le fil de découpe ديال le film. مهدي، قبل ما توصل le film de découpe، مشيتي بعيد، غندير معاك على ال cutter. شوف، malheureusement واحد العدد كبير ديال les professionnels، انا غنعاود نقول لهم professionnels، نسميهم professionnels، ما كيميزش ما بين un cutter 30 degrés و un cutter 45 degrés. Un cutter مديور على قبل ال window film و un cutter مديور على قبل ال wrapping وال PPF ال carrosserie. كيميزوش la plupart. بزاف ديال الفيديوهات انا كنشوفهم. ما كيعرفوش. خدام ب un cutter، وعرفتي والله ما داير ليه حتى ال support، كاين اللي لاوي عليها السكوتش وخدام به، اقسم بالله. عرفتي ملي كنشوفهم. انا راه قلت لك هذاك ال résultat، شفت هذاك ال véhicule حنا parce que حيدنا الفيلم carrément. انا شفت الفيلم endommagé. ال client قال لي فاش عيط لهذاك السيد اللي ركب ليه، قال ليه c'est normal، حنا راه قطعنا هذاك الشيء بال cutter، ما كاينش نقطعوه بشي حاجة اخرى من غير ال cutter. ça veut dire بحال c'est حاجة اللي normale انه الطوموبيله من غادي نحيدوا الفيلم غادي نلقاو فيها انه مضروبه. شوف، كاين un concours. لا، ما خصوش. شوف، كاين un concours السي كمال، le FESPA. الناس les professionnels ديال ال wrapping كيعرفوا le FESPA، كيدير في l'Espagne، كيدير في la Turquie. Le FESPA هو ال Champions League ديال ديال كيتلاقاو فيه les vrais professionnels ب des juges، ب des concours، ب des médailles. وهذا le FESPA، les b.a.-ba، اول حاجة كدير باش نعرفوك واش t'es professionnel ولا لا، كاينه une plaque métallique، راه كاينه دابا ولات كتباع في AliExpress، une plaque métallique فيها واحد le voyant rouge، واحد le voyant vert، واحد le cutter، وكيقول لك قطع لي les formes، وتيشوفك هذاك c'est un conducteur، تيشوف واش غدوز la masse ولا لا. فباش تكون noté بانك دوز ما خصش دوز la masse. ما عمر البوله حمراء خصها تشعل. يعني ال cutter ديالك ما عمره خصو يقيس le support ديالك. ديما هذيك la pression اللي كتكون exercée خاصها تكون une pression اللي هي mesurée. كتولي عندنا هذه هو اللي تيقول لك الحريفي عباري في راسي. البداهه. تشوف هذوك. وكتعامل مع différents types de film، وكل فيلم و l'appui ديالك. في وداك l'appui كيفاش بغيتي تدفع باش انه ما تقيش الطوله. Effectivement. هذاك الشيء علاش حتى الناس ملي كيكونوا خدامين بال premium وكيخدم une marque، راه c'est pas pour rien، لانه باش ما يبدلش le processus ديالو. انت حنا عارفين دابا ديك البديهيه في la pression منين كتجي. ولفتي واحد ال processus exactement. المخ ديالك تيصيفط واحد les signaux اللي muscles، واحد العبار spécifique. واحد العبار شدوا لك المخ ديالك. فما يمكنش انا المخ ديالك اليوم عاطيه troisième، غدا عاطيه ستيك، غدا عاطيه ما عرفت شنو هو، وكل مرة خاصك تعاود ليه ال paramétrage ديالو، فهمتي؟ داكشي علاش les vrais professionnels كتلقاه عازل واحد une marque ولا deux، une marque في ال premium، une marque maybe تكون middle market، تكون moyenne gamme، d'accord، و تيخدم بهم pour satisfaire une large clientèle، d'accord، mais هو كيحافظ على le processus ديالو. Ça entre في le processus ديال الفيلم هذا ديال انه ملي كنكون كنخدم ب une marque je respecte وكنوالف، ماشي غير على قبل الثمن ولا قبل، على قبل le processus ديالي déjà انا، على قبل الخدمة ولا finition. Je suis sûr et certain انني انا ولفت نخدم بهاد la matière، كنعطي 100% le résultat. ماشي غير ولفتي، لقيتها كتهنيك، كتعطي la garantie وانت مرتاح. في واحد le confort. وانت مرتاح، زعما راه لا عطيتي une garantie كتعطيها وانت مرتاح، عارف راسك اشنو عطيتي. حتى في انك par rapport ال marketing وال communication ديالك ولا هذاك ال résultat final، منين واحد ال client تركب ليه واحد الحاجة فت dégager على راسك انت بزاف ديال même داك l'engagement ديال la qualité. انا راه خدام مع هاد الناس صافي، راه كاع هذاك التتمة كلها اللي بغيتي تبرز انت راسك بها هزوها عليك واحد l'ingénierie، واحد العلماء، واحد الكادو، واحد الخدمة بلا ما كمال. راه كاين حتى le suivi. راه كاين le suivi. شوف، ملي كتكون خدام مع brand عنده واحد السميه، عنده واحد ال positionnement في السوق، التاريخ، عنده واحد التاريخ، d'accord، عنده واحد السمعة عالميه. ملي كنجي انا كندير une réclamation، حقاش الغلط يقدر يوقع، باش ما نقولوش بان ال premium ما كيوقعش فيه. كيوقع فيه الغلط. الغلط كيوقع. Alors انا en tant que client كندير une réclamation، ال service après-vente ديال la marque اش كيديروا؟ كيحاولوا انهم ي analyser يو معايا، كيقدروا يمشيو معايا بعيد، يقدروا يصيفطوا un technicien الا كان vraiment le volume ديالي انا و le chiffre d'affaires اللي كان، غيصيفطوا لي un technicien باش ي analyser معايا le cas ونشوفوا ونقدروا ن rembourser ونقدروا. علاش غيديروا معاك هادشي كلشي؟ لا، ديك la marque، داك ال brand، سمعتهم. السمعة ديال la marque. تخيل معايا دابا انا غنمشي للشينوا عند une usine في الشينوا وغنقول لهم صوبوا لي واحد 40 rouleaux. C'est des one shot. يصاوب لي واحد 40 rouleaux غنسميه واحد السميه، واحد السميه، غادي ندير فيه داك الشيء كامل تكنيك اللي بغيت انا اللي تشهيت، وغندير فيه ال drapeau اللي بغيت فهمتي، وداك الشيء اللي تشهيت، وداك الشيء اللي تشهيت فهمتي، ندير فيه الايزو، ندير فيه ونكتب فيه la NASA، ونكتب فيه كاع داك الشيء اللي بغيت فهمتي، وغيبيعوه لي. تخيلتي انني انا هنا ملي غنجي غنبيعو لك نتايا باش تبوزيه وغتجي تقول لي réclamation، لا ما كاينش، غنعيط لهم نقول لهم راه السي كمال دار لي réclamation. كاينه واحد الحاجة اخرى عاوتاني، علاش انا en tant que poseur ما نمشيش انا نقلب على une marque ونجي علاش ونسميها عندي فهمتي، عندي اخويا un fournisseur كنتعامل معاه كيوفر لي داكشي كامل اللي بغيت، انت راه le métier كيتحمل معايا la responsabilité ديال ان طرا شي فيل شي problème شي فيلم شي حاجة، ديما هو معايا في le suivi اللي انا كنعطيه le client، هو راه ديما كيكون معايا. Donc ما نمشيش انا نبدا نطارب على واحد الحاجة اللي غادي نحمق راسي معاها. Donc الناس ديال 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 انه كيشد une marque كيولي fournisseur ديالها راه عندها قوامها، عندها مسائل ديالها. سيدي مهدي، اشنا هما المميزات ولا شنو هما le b.a.-ba، يعني الحوايج اللي خصو يبدا بهم واحد الانسان اللي كنت يدير la pose ديال ال covering؟ شنو هو الحوايج اللي تنصح بهم واحد الانسان بيبدا هاد الحرفة هاد المهنة هادي؟ اش خصو يكون عنده؟ خصو يكون عنده اول حاجة الحب ديال الاتقان، الحب ديال انه يكون كيدير شي حاجة على حقه وطريقه، ويمشي يقرا شوية، قرايه ماشي عيب. كاين شي formation ديال هذا الشيء ولا انت يعني تقدر تدير formation للدراري ولا خويا à penser ان شاء الله من بعد؟ D'accord، كاين سي عصام نشوفوا ان شاء الله مازال هادشي غنخدموا عليه، يقدر يكون ان شاء الله شي غادي يكونوا دورات تكوينيه. شوف des formations انت راك عارف السي كمال، là aujourd'hui on est en train de préparer un nouveau local. احنا le centre ديالنا راه ساد، on est en train de préparer un nouveau local ان شاء الله الرحمن الرحيم. تنحاولوا اننا نديروا في les standards باش نقدروا نستقبلوا فيه des jeunes اللي يديروا des formations على حقهم وطريقهم، ماشي دوك les formations بحال la formation اللي حضرتي لنا la dernière fois، درنا la formation ديال PPF، فانت بقيتي عاقل. فمني جبنا نديروا la formation، sachant que ان هذيك الوقيته انا je suis diplômé بانني ندير la formation من عند 3. D'accord، je suis agréé formateur agréé de 3، يعني نقدر انا هذيك la formation نجيبها ونجيب الناس وندير la formation. Mais في هذيك الوقيته لان كنا كنلونسيو، c'était le lancement ديال les produits 3 le wrap، بدينا كان vraiment غنبداو نخرجوا للسوق، لانه قبل ما كانش بزاف، كانوا الدراري ما كانش زعما حتى la disponibilité ما كاينش effectif، ولا زعما حتى باش الانسان كيعرف راه ان في المغرب كاين un film première qualité 3 ولا ما كاينش يعرفش ال client. Donc راه يلاه عصام دابا بدا كيكومونيكي على هذه القضية ديال كيوصل الناس راه 3 كاينه في المغرب، راه هو اللي كيريبريزونتيها، هو اللي عنده stock ديالها، هو اللي. فكانوا الدراري كيجيبوها من l'Europe، منهم انا كنت كنعاني كان importer من l'Europe devise وخلص روينه. Donc انا هذاك الشيء كامل كرهته، c'est normal. هذاك الشيء دوينا عليه en termes de logistique، كل واحد وخدمته، كل واحد ولا الخدمة ديالو، كل و la tâche ديالو. Donc ملي كنا كنبغينا نلونسيو هاد la marque ونبداو نديرو à disposition les professionnels، فكان حنا انا en tant que distributeur، دابا غندوي على le corps de métier ديالي، انا en tant que distributeur اش خصني un marché. D'accord، انا خصني un marché فين لمن نبيع، مع من نخدم، باش ما نوسخش la marque ديالي. خاص الناس اللي غيخدموا معايا يكونوا عندهم les b.a.-ba ديال la formation، les standards، يكونوا يعرفوا les standards. ما نقدرش انا نعطي un produit premium هو ما كيعرفش اللي من الزرواطه كيف ما كنقولوا، وغيبدا يكرفس ليا في la marque، ما يعرفش يكومونيكي مع le film، ما غيعرفش يتعامل معاه، ما غيعرف يخدم به، ما غيعرف يدير ليه، ما يعرفش يديفوندي هذاك la marque، ما يعرفش كيفاش la mise en valeur ديالو، ما يقدرش يدير هذاك ال brand، ديك القيمة. كيف ما قال لك سي عصام راه يقدر يطيع ب la marque، هو ما يقدرش يعطي le produit n'importe qui الا ما كنتيش informé. فخدينا واحد الست ديال الناس اللي كانوا دوزو معنا la formation، اللي بقيتي عاقل السي كمال، واحد الست ديال الناس من بزاف المدن في المغرب اللي جاو معنا، من طنجة، من مكناس، من فاس، من الرباط، اللي جاو حضروا معنا la formation. D'accord، دوزنا. شكون اللي كان جا معنا la formation؟ كنا جبنا ايفان تنشيف. عقلت ايفان تنشيف العام اللي جا عندنا ايفان تنشيف. بحال بغيتي تقول جبتي ال Ballon d'Or في الكره، هذيك العام جبتي ال Ballon d'Or. ايفان تنشيف تيشارك في الفيسبا في بزاف ديال les compétitions، كان هذيك الساعة 4 années successivement واخد champion du monde في ال covering في ال car wrapping. هذا العام هذا تعزل parmi les juges، كان un juge في الفيسبا. D'accord، يعني c'est un calibre. جبنا ميسي ديال الكره جاي كيتريني بالدراري هنا، فكان جاب بزباله ديال الفلوس من حقه يستاهلها. Mais حنا الهدف ديالنا اننا نوفروا لهذوك les professionnels اللي جاو حضروا معانا المعرفة من المنبع، من la meilleure qualité possible، من la source، ما يكونش عليها الشوائب. Exactement. هذاك السيد en plus بانه il est agréé 3M، mais حتى هو كيف ما سي مهدي بدا ملي كتريح مع ايفان وكتدوي معاه وكت بحال هكا، بدا حتى هو من لا شيء، بدا ب la passion. انا كيف ما قلتها لك في le podcast ديال PPF، قلت لك راه la passion هي الاساس. صحيح، لما كايناش la passion ما كاين حرفه، ما كاين استمرارية، ما كاين résultat، ما كاين حتى شي حاجة. واش بوحدها la passion تعيش ولا خص الفلوس والمردوديه؟ شوف اول حاجة la passion، حيت الا ما كانش عندك la passion ما غاديش لداك الشيء اللي كيطرى لك في الخدمة، ديك la pression دوك ما غاديش تصبر carrément. غير انت راك comme un passionné، عزيز عليك هذاك le domaine، كتبغي تعطي un bon résultat في الخدمة ديالك، راه كتصبر. Même si طوموبيل ما كتكون عندك فيها حتى شي ربح، كيطراو لك فيها des problèmes، كيضيع لك فيها le film، donc ما كيبقاش عندك فيها ربح. Mais هذيك la passion كتخليك تكمل وتخرج le résultat final، ال maximum ديالك، effectivement la meilleure version ديالك ديال محلك. Oui، شوف la passion كيفاش كتقدر توصلك. انا غنعطيك واحد المستملحه طراتنا pendant هذيك la formation. فهاديك la formation كانوا معنا 6 ديال الناس كيف ما قلت لك، وكانت معنا سميتها l'assistante commerciale ديال اللي كاينه في le centre. ايه هذاك ديك البنية اللي كانت معكم، هي كانت درتنا la réception، استقبلاتنا et cetera. قلت قلت لي راه parmi les éléments اللي s'est développé. اشطران je pense هذيك راه اول بنيه غتكون تتركب ال PPF ولا في المغرب. اشطرنا في هذيك la formation، pendant la formation. ف ايفان النهار الاول دابا حنا هو كيدير la formation l'équipe، كيوريهم ال pose هذا، وهي كتجي كتبقى واقفة حدانا وكتبقى تشوف. قلتيها لي، هي كتبقى غير كتشوف، وانا j'ai pas fait attention، مع انا مشغول خصني un événement، c'est un événement، نشوف ايفان واش خصها شي حاجة، نشوف les autres les participants واش خصهم شي حاجة، نوجد ال PPF، نوجد هذا. فانا مشغول ما رديتش البال لهذوك اش كيطرا. فماجده كتوقف حدانا وكتبقى تشوف، وشافها ايفان ركبات خدات شي اشيت، ماشي دابا حقاش تنوجدوا le support للناس، كاين capot كنعطي ال capot ديال هذا وال capot ديال هذا وال capot تيمشي وكيديروا ال test. هي خدات غير des chutes وبدات كتراكلي فيه وكتقاد. C'est la première fois اللي غتشد raclette في يديها وغتبدا تخدم. ايفان il a remarqué ومشى تيشوفها كيفاش كتخدم وكيف، مع انه ما كانش كيشرح لها. D'accord، صافي دازت الامور بحال هكاك. في الليل مشينا كنتعشى انا وايفان و le BDM ديال 3M في المغرب هذيك الساعة، سي هيكل الشيباني. مريحين كنتعشاو، ايفان هو يقول لي، قال لي عرفتي ديك الدريه اللي عندك، قال لي il sera un très bon poseur. عجيب. قلت ليه كيفاش؟ قلت ليه كيفاش؟ قال لي شوف غدا غندير انا وياك un défi، غنعطيو un capot لهذوك les participants اللي جاو تيتفورماو اللي البارح وانا كنشرح لهم وكنوريهم هذا، غنعطيهم un capot، كل واحد غيراكلي le capot، ووجد لي un capot الماجده. عجيب. قلت لي واخا. قال لي حقاش ملي كيكون في le standard ديال la certification 3M كدير ال capot كيبدا يشوف لك les défauts، كيبدا ينقطك على كل défaut، عندك moins 2 moins 1 على حساب le défaut، فكيدور لك على le défaut، هادي bulle، هادي تكميشه، هادي les défauts اللي هما esthétiques اللي كيبانوا في la pose. فداروا هذاك، فخرجت le résultat ديال كاع les participants، les 6 personnes participantes، ويقول لي عطيني ال capot الاخر. عطى الماجده، قال لها vas-y. ركبات ماجدة، elle a eu la meilleure note. عجيب. هادشي اللي فاش هضرنا على la passion، elle a eu la meilleure، داك الشغف، elle a eu la meilleure note. من ورايا قال لي عصام، قال لي خليها تدخل معنا في ال formation. قلت لي pas de souci. دخلات معنا في la formation تكمل. Par la suite كمال سالات la formation هذاك الشيء. ملي ما كنتش تنكون انا كركبت، ملي كنكون كنركب ال PPF كانت ديما كتكون حدايا كتركب معايا ال PPF. À un moment donné انت نقول لك شهر شهرين ماشي بزاف، وليت كتركب راسك. تبارك الله. وليت كنقدر انني نعطيها طوموبيل وما نسولش في الطوموبيل اش طرا فيها. كتركب وكت livrer، كدير la réception لل client وكتركب وكت livrer ها لل client، وانا نقدر ما نسيقش الخبار حتى تلقى le client تيعيط لي تيقول لي الله يعطيكم الصحة. تبارك الله. هادشي منين جا؟ La passion. La passion. واش منين قلتي هذه المسالة ديال واش العنصر النسوي واش يقدر يكون plus éligible كما تنقولوا، واش عنده اكثر امكانية باش يتعلم هذه الحرفة على الراجل، لانه المراة elle est plus maniaque في le détail. واش المراة، لانه كما تعرف سي عصام حتى حنا في المركز ديالنا le poseur ديالنا officiel le senior مراة، يعني مراة هي اللي تركب PPF. وتلاحظوا حنا الفرق، كاين واحد la finesse، كاين واحد le raffinement، كاين واحد. واش المراة تقدر زعما في المغرب نحطوها في هذا البرنامج باش تدخل هذه la formation حتى هي وتكون وتكمل؟ بزاف ديال les poseurs à l'étranger في l'Europe وفي les États-Unis sont des femmes. D'accord. حقاش نقول لك c'est un métier qui ne demande pas de beaucoup d'efforts physiques. Effectivement، وماشي حكر على الرجال بوحدو، ما فيش واحد l'effort physique كبير، mais تيبغي بزاف ديال التاويل. التاويل، وتيبغي هذاك التركيز، هذاك l'œil، ما تيبغيش التهكريت وديك يشتف، تيبغي يشوف تاع الشاق تاع الناس. والله c'est un art. Du coup واحد la finesse، واحد la finesse اللي هي par défaut عند العيالات. Mais الرجالة حتى كاينين des poseurs اللي ملي كنوصلوا لهذيك اللي عنده هذيك la passion كيوصل لواحد le niveau de finesse اللي طالع بزاف. حنا كنشوفوا دابا les في les métiers de même les métiers féminins، les chefs par exemple ديال la cuisine، الرجال تا توصلوا هذوك واحد 70% ديالهم رجاله، مع انه داخل un domaine ديال العيالات. علاش؟ واش من العيالات ما كيعرفوش؟ Non mais les coiffeurs، les stylistes، الناس même واحد ال domaine تا هما اللي فيه ديك la finesse وفيه واحد النوع ديال الخدمة، تتلقى واحد النوع ديال الرجال لانه دخلوا لهذيك la profondeur ديال la passion. شوف le mot clé la passion. هذا نداء لكاع النساء في المغرب اللي بيدخلوا ان شاء الله هذا ال domaine. مرحبا بكم ان شاء الله قريبا في la formation اللي غادي يدوز ان شاء الله في المركز ديال السي عصام ولا السي مهدي ان شاء الله، اللي تفضل علينا ب le savoir-faire ديالو، l'expérience ديالو، باش ي partager معكم ان شاء الله كاع داكشي اللي عرفوا. وتنظن انه هاد الناس هادو ماشي من العوايد ديالهم انهم يخبيو، ولا c'est des gens qui partagent tout. الحمد لله. راه خاصك ت partager باش تكون عندك صدقه جارية كتجري موراك. خاصك ت partager، خاص بنادم ياخذها بهاد le terme هذا، باش انسان كتعلمو موراك وكيبقى خدام بواحد le métier اللي انت عطيتيه ليه، بواحد les normes اللي هو كيبقى شادهم وكيشدهم par cœur، راه كيكون عندك اجر كبير عند الله. وما تخافش انه يمشي يدير ديالو ويكون ما كاينش المشكل. انا الله يسهل عليه. بالعكس، لا بالعكس، داكشي ديال الله سبحانه وتعالى. Exactement. غات partager معاه لله، ماشي كتسنى منه شي حاجة ديال غادي تخليه معاك ولا غادي الله يعطيك الصحة. Donc وبالعكس حنا يحسن لينا الشرف اننا le domaine ديالنا ياخذوه ناس من ورانا وياخذوه بحقو طريقو ويخدموا ويعزوا بهذا ال domaine اللي هو طايح في المغرب، يعزوا به، يعطيو قيمته، يعطيو la valeur ديالو اللي في les pays européens عاطينو une valeur. هنا في المغرب ما عاطينهاش، ما عاطينش الحق ديال هاد le métier هذا، ما عطاوش، كيطيحوا به. شكون ماشي كلشي كيطيح. شوف ممكن باش نرجعوا لهذا اللي كيطيح به. Alors من هنا انا كان je vous invite عزيز علينا هادشي العراضات خصوصا اللي كان فيها اللحم والسفه ديال السفه. الله يخليك مدفونة. مرحبا. شوف السي كمال، السي مهدي، الله يحفظك السي عصام. انا je vous invite pour la prochaine formation ان شاء الله. ان شاء الله وجدوا لي الباسبورات ديالكم ان شاء الله. La prochaine formation السي مهدي كيف ما بدا عصامي ودار les expériences propres ديالو الحمد لله، فما فيها باس اننا نمشيو نشوفوا la source. لانه 3M par exemple واحد العام كانت مخرجه la référence 1080، من وراها خرجت 2080. Mais ملي كنبدلو 10 80 من 20 80 حتى la méthode de pose كتبدلو effectivement. فخاصني نبقى ديما كندير mise à jour، نبقى ديما ال mise à jour ما كتكونش عبثا هكاك، لا كان خصني نمشي ناخذها من la source باش حتى لو وصلت l'information، حتى باش ما تضيعش le produit اللي خديتي. وتا باش لا partagيت انا تخرج منه ال maximum ديالو effectivement. حيت دابا تقدر تاخذ هاد la formation اللي قال لك سي عصام، الا ما خديتيهاش من la source تقدر تاخذها من le film من l'utilisation، ولكن غتاخذ انت le risque غتضيع le un produit اللي ça coûte cher وغيضيع لك بزاف ديال l'expérience باش توصل لهذيك اللي غيعطيها لك هذيك الساعة في ساعة. Effectivement c'est ça. Donc هاد l'information راه كتنقص على بنادم، هاد l'information كتنقص على بنادم بزاف ديال الوقت اللي كيضربوه ناس ضربوا فيه بزاف ديال الوقت باش لقاو. هما راه مصنعين، هما مصنعين يعني ال procédé ديال هذاك المنتوج راه هما اللي صوبوه، يعني هما اكثر ناس غادي يعرفوا هذاك المنتوج كيفاش تيخدم والطريقة parfaite باش يركب les contraintes ديالو تيوصل حتى فين غادي يوصل كما قلتي قبيلة هذاك الجباد ديالو ولا هما les risques السخونيه وشحال كتحمل. سميتي قبيلة واحد دوك ما عرفت واحد le mot قلتيه ديال منين le film تيتجبد واحد التجبيده عطيتيه واحد le terme نسى عليا تنتفكروا. شوف هذيك l'élasticité ديال exactement ملي كنسخنوه راه كيف ما قلت لك قبيلة، ف entre un film monomère, un film polymère et un film coulé كاين une grande différence في la résistance ديالو في الجباد ديالو. الخاصية الثانية اللي كتكون عندهم هو انه les monomères, les polymères, les coulés عندهم une mémoire de forme. Effectivement. فملي كنسخن انا الفيلم وكنجبدو على واحد البلاصة راه ملي كيمشي وكيرتاح وهذا اش كيرجع la forme ديالو، عنده une mémoire de forme. وكل ما كان عندي هبطت من ال coulé ال monomère la mémoire de forme كتكبر. Exactement كتكبر عند ال monomère la mémoire de forme كيبغي يرجع il rétrécit rapidement. Même si خويا عصام اسمح لي الا قطعتك، راه tu peux créer une nouvelle mémoire de forme ب des méthodes هادوك les standards. علاش كنشوفوا exactement علاش كنشوفوا دابا، وهذه باقي ما عمرني شفت، ما غندويش على les pseudos هذوك خليكم بوحدكم، كندوي على les professionnels. باقي ما عمرني شفت un professionnel خدام séchoir كيسخن ويدير الترمومتر قدام. Oui حقاش ال fabricant تيقول لك on casse la mémoire de forme في un tel degré. Effectivement هاد la référence ديالي la mémoire de forme ديالها il se casse ملي كتوصل ل 27 ولا 28 ولا 30 ولا هو تيعطيك في les rapports تيقول لك tu casses la mémoire de forme هنا تتبان لك nouvelle mémoire de forme. على هاد المسالة ديال اللي قال السي عصام على هاد les caractéristiques techniques ديال le film، في نظرك شنو هما احسن ثلاثة الانواع الافلام اللي خدمتي بهم في المسيرة ديالك كلها؟ خويا كتجي Avery Dennison هي الاولى. D'accord، هذه علامة تجارية امريكية. D'accord، كتجي 3M امريكان ديما toujours. كتجي اوراكا تا هما امريكان؟ لا المانيا. D'accord، donc pour l'instant Avery Dennison ما كنلقاوش disponible في المغرب. Donc عندي ال premier choix 3M. Donc 3M vraiment les caractéristiques ديالها طالعين بزاف، كنلقى فيها راحتي في الخدمة، كن appliquer le client وكنعطيه la garantie وانا مرتاح، وحتى le rendu final راه كتكون satisfait 100%. انا en tant que poseur ماشي en tant que client، حيت راه كاينه une la vue ديال le poseur راه ماشي بحال la vue ديال le client، c'est rien. Donc ملي كنكون انا satisfait le client راه satisfait mille fois، لانه انت le taux d'exigence ديالك راه طالع على ديال ال client بمئات المرات. ال client تيشوف واحد النظرة فيها هي ال critique ديال شي لعبه لا ما عجب. انت راه عندك le côté technique وعندك هادشي اللي هضرنا عليه على كيفاش la chaleur le film و les degrés ديالو وداكشي اللي هضرتو عليه تكنيك، انت déjà راه شفتيه و appliquيتيه في الطوموبيل. انا غنعطيك السي كمال un petit peu plus de détails، مع انه انا je suis là en tant que représentant 3M ديال 3M. Mais شوف حنا ما عندناش اشكال في هذه المسائل هادو نهائيا. كاينين des revues de presse اللي هما مختصين في هذه المسائل هادو، داك les classements، شكون هي la meilleure marque، شكون هي وعلاش وكيفاش، تيعطوك des rapports على كل حاجة في le classement ملي كيديروا. انا غنعطيكم par exemple غير الحوايج اللي ما يقدروا اي واحد يقدر يدير recherche aujourd'hui في جوجل. هادشي علاش قلت لك هذيك المرة راه le client. حملته واحد النسبة من المسؤولية لانه ما تيغوغليش. كما تنقولوا مثلا لا يعذر المرء بجهله للقانون، فلا يعذر المرء بجهله لهذا. Aujourd'hui l'information elle est disponible. باش تقلب على le prix راه c'est pas logique. انا دابا معاك انا في 5 ديال les secondes غنجبد لك دابا le classement ديال Cartune.fr. C'est une revue de presse اللي معروفة كدير هادشي، اللي كتكلاسي les marques ديال الاوروبيين. Aujourd'hui la première position d'après eux c'est Avery Dennison. D'accord. C'est une marque américaine. وكيفاش يعتمدوا على هذا التصنيف هذا؟ على بزاف ديال les critères، من بيناتهم الجودة ديال le produit، d'accord، la qualité ديالو، la disponibilité ديالو، السهولة في التركيب، la variation ديالو، la variation ديال les couleurs لانه كندويو على un mode de couleurs، la variation، l'innovation. Chaque marque عندها des couleurs ديالها، l'innovation. L'orange ديال هاد la marque ماشي هو l'orange ديال. Exactement l'innovation. كما قبيلة دوينا على la technologie d'évacuation des bulles، هذيك كل وحده مصوبه les techniques ديالها parce que y a des brevets d'invention. D'accord. L'innovation كدوي على l'impression ديال l'utilisateur اللي هو professionnel، la durée de vie، le consommateur اش كيقول. تياخذوا بزاف ديال les critères باش كنكلاسيو ونقولوا هذه الاولى هذه الثانية. شوف généralement هاد 20 عام الاخرى كلها في l'Europe على les deux marques troisième، هذيك la chaise musicale، مرة troisième هي الاولى، مرة Avery هي الاولى. غنكملوا le classement، عندنا Avery Dennison هي الاولى، troisième هي الثانية. عندنا d'autres marques 2025 Exactement. غنشوفوا d'autres marques américaines حتى هما اللي ما معروفينش، ما عندناش les représentants ديالهم malheureusement. Arlon troisième position، KPMF en quatrième position، Oracal la marque européenne en cinquième position، Tecorap en sixième position، Exis en septième position, c'est une marque française. Inozetek en huitième position, GSWF en neuvième position, Mactac c'est une marque belge عندها un représentant في المغرب en dixième position. هذا هو ال top 10 aujourd'hui اللي كاين في العالم. D'accord. اذا هاد le classement هذا فملي كنشوفوه وكيجي عندي un client وتيقول لي بغيت telle marque ولا telle marque ولا telle marque، la moindre des choses على الاقل غادي نقول لي انا اجي سيد الشريف هما اخر حاجة في الجديد اللي كاين الترتيب ديال هذا et cetera، على l'avantage على l'inconvénient ديال هذا. هاد الماركات هادو فبغض النظر على انه عندهم واحد الصيت والاشعاع العالمي وال professionnels اللي كيخدموا بهم والسمعة ديالهم وكاع داكشي، راه تنقول لل client كون غير انا كيف ما قلتها لهم في ال PPF انا نقولها ليه عاوتاني في l'Europe، كون غير منطقي مع راسك. ديك النهار قلتي لي، ديك النهار انا كندوي عليك تقول لي راه الفلوس والثمن تيخليو الانسان يخرج من المنطق. لا، الانسان لا بغى يكون منطقي، لانه finalement ملي كيصوب ليه كيتشطر معاك ال client، وهذا هو le malheur، كيتشطر معاك وكيدي une prestation، من بعد كيولي باغي la prestation ديال premium ومخلصك بالثمن ديال l'entrée de gamme، وباغي la finition و la qualité و le rendu ديال premium. عطيت المثال la dernière fois بهذاك السيد ديال الناظور اللي كان دار واحد الفيديو دار هذا وقال لهم حكا واحد ال poseur، وقلتي لي انا راه مشيت انا غادي نيت لهذيك البلاصة اللي معروفة شنو كاين فيها، واللي ما راه انت ما عاتبتيش هذاك السيد اللي عنده le centre، قلتي لي ما نقدرش انت راه مشيتي عند واحد البلاصة عرفتي اشنو فيها، ما يمكنش جيت له مني تقول لي علاش عطيتيني داك الشيء اللي انت جيتي ليه. دخلنا عليك بالله. دابا ملي كنشوفوا في le marché الثمنات ديال l'Europe، شنو هي la variation اللي كاينه مهدي aujourd'hui ما بين 3500 même pas يمكن. لا دابا انا مؤخرا سمعت des offres و des packages اللي شوف كتهضر على deux marchés. لا شوف انا تنقول دابا غير la variation عاد باش غنكلاسيفيو les marchés. لا واش تنهضروا على départ مثلا، سمعت ديك المرة انا شي حاجة ما عرفتش داك الشيء كاين ولا كان التغلاف ديال السيارة plus les vitres teintées ديال ال véhicule كامل plus هذاك ال polarisé باثمنه كيف غير ما بين وبالصباغه ديال les jantes والصباغه ديال les 4500 4200 درهم و4000، وغيخرج واحد من وراهم غيقول لهم شوفوا الحمام على حسابي. شوف راه كتشوف هذاك الشيء، شوف هذيك كارثة اخويا. ديك الخدمة انا كتبان لي ديال مع كامل احتراماتي واسف على هذا ديال الشناق Effectif. عرفتي ملي كنشوفهم في les réseaux sociaux كيبانوا لي بحال دوك الشناقه اللي شادين الحوالي بحال هكا. الله العظيم، حقاش ما فهمتي ملي كتحترمش العمل ديالك، هذا هو ال résultat، هو هادشي اللي كنشوفو. ولكن كيفاش خدامين هاد الناس اللي دابا حنا تنقولوا هاد الهضرة، ولكن هاد الناس تيمشيو عندهم ناس وخدامين وعندهم محلاتهم. شوف سي كمال، انت كتقول لي الانسان غادي يجي ويتيق في واحد الطوموبيله ويحطها لك، الا ما كانش ياك ما هذاك السيد تيجيب داك ال produit بواحد البلاصة مزيانه وتيبيع لهذاك السيد ب une marge، ما عرفتش انا. كمال انا غنعطيك deux chiffres، 4200 درهم في كاع هادشي اللي قلنا ياك، ومهدي هو راه عارف اش كاين. 12000 درهم rien que le film، rien que le film effectivement جي هز ال rouleau oui 12000 درهم. هادشي انت ما باقي ما تنهضروا على والو، اجي غير هزو باقي كاع ما هزيتي راه 12000 درهم غير le film، غير un rouleau pour faire une voiture. يعني imagine هاد le film هذا باش نكونوا خدامين حنا، يعني داك الاول اللي قلتي بريمارا هذا كاين شي حاجة تلقى تحت منه لا bien sûr. دابا تخيل معايا داك السيد، راه علاش تنقول قبيلة تنقول ليه شنو هي la fourchette de prix aujourd'hui، حقاش هاد السيد اللي دخل لك نتايا الصباغه ديال les jantes والصباغه راه دار فيهم شوية ديال la marge، دار فيهم شي بركة، يعني il est capable انه اللي جيتي عنده قلت ليه شريف 4200 درهم دير لي غير le rap، شحال تحسبوا لي شريف الله يخليك، شحال خصو يحسبوا لك؟ لا غيحيد لك ال polarisé، يقول لك 2000 درهم، وغيحيد لك السموك، وغيحيد لك 2500 2800، هادشي اللي خصو يقول لك 2500. هاد 2500 داخل فيها المحل الفيلم والضوء والسشوار. بشحال الفيلم؟ ما عرفتش، هذا سؤال صعب جدا. معادلة هذه صعيبة. بشحال الفيلم؟ دابا انا النهار كله هادو من الرواد. شتي واخا يكون الفيلم والله العظيم اسمح لي على الهضرة، واخا يكون الفيلم صدقه زعما يتعطاه هبه، ماشي le prix والله العظيم ماشي. والله الا كانت prestation نقولوا هبه شي تعطاتك، الا كانت prestation في les normes هي كسينيتي، اما الا كانت prestation ماشي في les normes وال client غيتكرفص في طوموبيلتو. اسمح لي، un poseur qualifié شنو هو le salaire ديالو مثلا في السوق المغربية، الا بيتخلص في السيارة ولا تيتخلص mensuellement؟ شوف قبل ما توصل le salaire، اسمح لي غنقاطع، قبل ما توصل le salaire شوف باش نحدوا حتى حقاش داخله فيها le salaire، حقاش كاين فرق كبير ما بين واحد تيقول لك تيهز الشعار ديال جيبها الصباح وديها في العشية effectivement، وبنادم اللي كيدير لك la prestation. حقاش la prestation شحال الوقت خصها باش تركب السيارة؟ هنا غنبداو نفالوريزيو le temps، قيمة الوقت، لانه حنا تنبيعوا الوقت نيت professionnel، تنبيعوا الوقت بديك الجودة ديالته، بديك السيمه دي، هذاك الحب ديالك، داك le domaine، ديك النتيجة المبهره وداك مهدي خويا بغينا نركبوا wrap الطوموبيل، شحال خصنا ديال الوقت؟ خويا كنهضروا على deux catégories de covering، كتهضر على covering juste extérieur او لا covering complet intérieur et extérieur. Intérieur extérieur ça veut dire حتى les entrées د البيبان من الداخل، يعني كيبدلوا لها اللون بحال صبغناها carrément، كتحل الباب ديالك ما كيبان والو، كتحل حمراء effectivement، كتحل ال coffre ديالك كيبان couleur d'origine covering، c'est pas كتحل برا لون ولداخل لون. Donc extérieur كنهضروا على une semaine فيها traitement de carrosserie، فيها démontage، هادشي rien que الخارج غير une semaine الا بغيتي تعطي un travail محترم les normes ديالو. شنو هي traitement carrosserie خويا مهدي؟ حقاش بزاف الناس ما كيعرفوهاش. لا راه هادشي لا تيقول السي مهدي راه والله العظيم لا شوية عرفتي راه كاين فرق كبير، ما كاين فرق كبير. لانه باش تقول لي هاد الانسان جي الصباح وديها في العشية، وهاد الانسان تيقول لك une semaine، soit ما عرفتش، soit تنخدموا هنا بواحد les standards اخرين، soit كاين واحد السرعة خارقة، soit كاين شي خوارق تيخدموا مع الناس في شي حاجة في la pause، اما شي حاجة illogique. وبالنسبة لهاد السيمانة واش واحد في التركاب ديال كنهضروا على équipe فيها 4 د الناس، 5 د الناس، 6 د الناس. Donc processus كيدوز من traitement de carrosserie، عندك طوموبيل كتشدها، كتشوف طوموبيل كديكونطامينيها، كتلافيها، كتوجدها، l'étape ديال كديمونطي les pièces ديالك. Démonter les pièces كاينين الناس spécialistes في ال démontage، ما كنهضروش على اي démontage، des gens qui fait juste le démontage. كدير démontage ديالك في les normes باش كل vis ديال chaque partie كيرجع لبلاصتو. كنهضروا على ال pare-chocs les vis ديالو بوحديتهم، كنهضروا على les portes les vis ديالهم بوحديتهم، ال coffre كذلك، كل حاجة بوحديتها. كدوز l'étape ديال covering، كتمشي prestation ديال واحد 3 jours، عندك 3 jours غير pause، عندك une journée de contrôle و finition، وعاد عندك une journée ديال ولا un jour ولا نهار ونص ديال ال montage. Donc راه وليتي كتشوف une semaine. هادي دابا l'extérieur. L'extérieur، intérieur، extérieur كتمشي entre 10 jours حتى 15 jours، ça dépend la voiture اللي غتخدم كي دايرة. الا كانت une petite voiture راه كتكون في 10 jours. D'accord. كانت une grande voiture راه كتكون entre 10 jours حتى 15 يوم. واش كاينين طوموبيلات plus compliquées على وحدين اخرين في التركاب؟ كاين بزاف. اش اللي تيخلي الطوموبيلات تكون معقده، طوموبيلات plus compliquées في التركاب على هذه، اش اللي تيخليها؟ Ça dépend. واش nombre de pièces، واش quel constructeur، اش من constructeur كتهضر عليه؟ واش كتهضر على مرسيدس، واش كتهضر على بنتلي، واش كتهضر على لامبورغيني، واش كتهضر على رويس رويس؟ Donc كل constructeur وعنده les voitures ديالو، وكل وحده وعندها les méthodes de démontage ديالها، وكل وحده عندها التعقاد ديالها. اشناهي كنهضروا على عاوتاني مسالة ديال la rapidité. فاش كتجي دير pose في les normes راه كل حاجة كتعطيها وقتها. بحال دابا قلتي لي قبيلة سي كمال، كان جا عندك client لقيتي الطوموبيله كلها مشرطه ب cutter، راه في la rapidité راه تقدر ما تميتريزيش cutter ديالك. Donc تقطع. صحيح، كيبغي التأني. صحيح. و chaque partie انت اللي كتقطع راه خصك كيفاش تتعامل معاها. Donc ماشي شاد cutter دوز صافي c'est bon fini. كما قلتي هذاك الوقت حتى هو في التقطاع راه تيلعب حتى هو. الا درتي واحد الحاجة rapide ما كنتش concentré عليها ولا ضربه كتعامل معاها. دابا نديروا عنوان، هذا هو العنوان على هذا البلايص. شوف راه كتعامل مع des voitures، راه ماشي كتعامل مع شي حاجة اللي راه ال peinture d'origine راه ما خصهاش تقاس. اللي قال ديك المرة السي اشرف فاش جبناه في هذاك البودكاست، قال واحد الكلمة زوينة، قال لك تيجيب ال client واحد le véhicule تيجيبوا لنا في واحد l'état تخصنا نعطيوه ليه احسن كي جاب لنا، اما شي جاب لينا هذاك الطوموبيل باش dégrader راه ما يمكنش. Exactement. شتي حتى في ال démontage اللي تيقول لك سي مهدي، des fois كمال des nouveaux modèles كنضطروا، وهذا انا pour moi c'est un professionnel qui se respecte، كنضطروا اننا نمشيو نجيبوا les techniciens ديال la concession. Effectivement. علاش كنجيبوا les techniciens ديال la concession؟ حقاش هذاك الموديل ملي خرج هذاك ال constructeur هو اللي دوز فيه la formation. Exactement. جا عند les techniciens قال لهم شتي هذا الباب عنده واحد ال processus كيفاش كيتحل Logique. راه كنوركو على هاد اللعيبة هادي باش كنحلوا هاد ال vis. عندك تمشي تحل ال vis ودير بحال كطرطقو، وكيطرطقوا les agrafes وكنديروا هذاك الشيء عادي، وكنديروا السيليكون داك الشيء عادي. فباش ما نوصلوش لاننا نطرطقوا agrafe ونديروا ليها السيليكون، فكنضطروا ملي ما كنكونوش كنعرفوا، حقاش ماشي عيب انك ماشي عيب ما تعرفش، ولكن العيب هو انك تخرج عينك، تمادى في هذاك الخطا وتخرج عينك، هذاك هو العيب. نسيت قبيلة السي عصام ما جاوبنيش السي مهدي، علاش هو le salaire moyen ديال un poseur qualifié في المغرب مثلا mensuellement approximativement؟ واخا هذا شوف ما نقدرش نعطيك اخويا كمال، ما معروفش لحقاش تخدموا la tâche. دري انا اللي فورميتو ماشي هو دري تقدر نفورمي في الزنقة. D'accord. ال salaire ما مختلف بزاف، لحقاش l'efficacité ديال داك عندك الصح. وكما قلتي الوقت حنا اللي تتكلفنا باش نخدموا هاد السيارة، حنا خدمنا 4 السيارات في الشهر، ماشي الطوموبيله تنخدموها جات الصباح ومشات العشية. Effectivement. حتى الخدمة ديال العطاشه ماشي c'est illogique. Illogique. هو كيلعب على la quantité ما كيلعبش على la qualité. Qualité ما عنده صوت. شوف هو جايب هذوك les poseurs à la tâche. Effectivement à la tâche. Oui اللي كنقول له حنا بالدارجة العطاش. العطاش راه ماشي سبه، راه هو راه بصح à la tâche. À la tâche ماشي عطاش، راه في القاموس اللغوي ديالها à la tâche، جاي à la tâche. D'accord. Alors ملي كيكون جاي الدري à la tâche عنده طوموبيل، هذاك هو اللي تيقول لل client ريح انا نعمرك واحد البراد ديالها تي تجي فين تسالي تدي الطوموبيل. Effectivement. ماشي هي سي. Donc راه ما كاينش les conséquences ديال انه شنو يقدر يوقع في هذيك الطوموبيل، شنو résultat final ملي غتحيد le film اشنو غتلقى. صحيح. Donc راه هادشي كامل كيحكم، ماشي غادي نشدها في نهار ندير لها خدمة نهار الله يعاون الله يسخر. هذوك الناس كيجيوني زعما ما عندهمش logique في دماغهم. باش نديفيو شوية على هذا الموضوع تاع الناس الله يعفو الجميع ويسر الجميع. كيفاش نونتروتونيو un film ديال ال covering، كيفاش نحافظوا عليه باش يدوم معنا بزاف؟ واش كاين شي حاجة نقدروا نركبوها ولا نعاونوا بها فوق من ال covering باش يبقى مده طويلة؟ شوف chaque marque وعندها les consignes ديالها pour protéger le film. Juste فاش كدير له l'entretien عاد كتزاد المسالة ديال واش انت بغيتي تزيد un moyen de protéger. D'accord. Donc تقدر تزيد بحال des films اللي كتكون des films gloss، تقدر تزيد les traitements céramiques، تقدر تزيد ال film PPF pour protéger le film. D'accord. كاين rénovation في les films. كل ال PPF، d'accord. كاين rénovation في les films بحال la marque 3M دارت لينا دابا des films covering PPF. Donc هادشي راه يلاه دار، هادشي جديد. Donc تيركب نفس ال procédé ديال ال PPF؟ ديال ال covering، لا، نفس ال procédure ديال ال covering ولكن هو PPF. يعني فيها caractéristiques ديال الحمايه. Effectivement. D'accord. هذيك الحماية الذاتيه. D'accord، فيلم. Donc جمعوا لك جوج في واحد، PPF en même temps راك film de covering. هذا باقي ما كاينش عند les concurrents. Effectivement، هذا exclusivement chez 3. C'est la dernière innovation ديال 3M. باقي ما من واحد العامين نشوفوا les Chinois تا هما بداو كيصاوبوا. المهم ça c'est une innovation 3M aujourd'hui. كاين déjà في المغرب؟ Incapable، انا نجاوبك على هذا السؤال، on est incapable de l'introduire في المغرب malheureusement لانه le coût ديالو trop cher، trop cher. انا نعطيكم تقريبا une fourchette de prix باش الا غنبيعو انا ل un professionnel باش يركبو، خصني نبيع ليه ال rouleau بواحد 45000 درهم، 46000 درهم. Oui، donc انا en tant que professionnel غناخذ un film ب 45 46000 درهم. تبيعو بواحد خصو يبوزي بواحد 60 70. Effectivement. D'accord. Le risque اللي واخد فيه، لا تقطع ليه شي حاجه، لا خسرت فيه شي حاجه، le travail اللي غيدار فيه وهذاك الشيء خصو يبوزيه. بحال خدام بالعود القماري. Exact. Effectivement. صافي دير اي حاجة ضاعت لك في هذاك الفيلم، صافي دير عرفتك خسارة مبينه. Exactement. دوينا قبيلة على الثمن ديال la pose ال PPF في المغرب، قلنا المهم شوية انه قلنا 4000 ولا ما عطاش باش تبدا. Moyennement شنو هو le prix، le coût ديال التركاب ديال une voiture، مثلا une berline بحال une Audi A4، une BM série 3، بشحال les standards باش خصها تكون راكبه في المغرب un film مزيان كما تنقولوا مثلا ب la marque 3M، بشحال يعول واحد ال client مغربي باش يركب السيارة ديالو، باش يعرف من هذا البرنامج هادي؟ كنهضروا على extérieur، كتهضر على entre 17 18000 19000. هادو les standards ديال باش تركب فيلم بجوده مزيانه ديال la marque مثلا 3M كما قلنا، ولا la marque américaine اللي دوينا عليها قبيلة في. D'accord. كتهضر على côté covering total intérieur extérieur، كتهضر على 24 26000. D'accord. 27. Donc في هاد الشيء هذا كيلعب. D'accord. واش بعض المرات يقدر يجي عندك شي زبون صوبتي ليه واحد la couleur اختاريتيها معاه، عجباتو بزاف، حتى تيشوف le véhicule في الاخر يقول لك ودي انا هذا ال résultat هذا راه ما عجبنيش؟ واش عمرها طرات لك؟ Parfois كاين، طاحت في des clients اللي هو اللون à l'avance كيكون عاجبو، ملي تبوزات كمل الطوموبيل ما كيعجبوش. واش فاش بان في دوك les lignes تاع داك le véhicule تبدل عليه اللون، ولا هو اللون مثلا تيكون محطوط قدامك هو لون، ولكن تحت ال véhicule تيتبدل بلون اخر؟ واش كاين واحد le changement في هذوك les nuances ديال داك اللون par rapport هكا محطوط كفيلم، ولا فاش تحط في un véhicule يقدر تبدل فيه اللون؟ Non، c'est pas ça، c'est pas ça. كاين les formes ديال اللون. شوف بحال شتي تيجيني انا غنعطي واحد المثال اخر، تيعجبني نعطي الامثلة، نعطي واحد المثال بحال les femmes. Les femmes كاين اللي كيجي مع البلدي وكاين اللي يجي مع الرومي، كاين اللي كتلبس القفطان كيجيها واو، وكاين اللي تلبس القفطان ومسكينه ما تقدرش تلبس القفطان. بحال اللوان الطوموبيل كيجي معاه واحد اللون، les formes، les courbes ديالها، les lignes ديالها كيعطيوها. كاين الطوموبيلات تيجيو معاهم العبايات. Exactement. فهمتي؟ فكاين اللون راه دابا هذا هو الاشكال. دابا ديك النهار كندوي انا ومهدي قبيلة وتندوي على هذه القضية ديال الشناقه وهذاك الشيء، فولينا كنشوفوا عباد الله كتجي وكتبدا تاكسبوزي في هذوك الروات كثير، يوري لك الرولوات وشوف هذا اللون وشوف هذا اللون وشوف هذا اللون. انا غنقول لك كاينين ثلاثة ديال الحوايج علاش كيخليو الناس كيديروا هذيك المسالة، مسالة غير صحية بعدا. D'accord. الحاجة الاولى، اول انطباع تعطيني انا en tant que professionnel ان هذاك الانسان ما كيحترمش le produit. اول حاجة. علاش؟ لانه باش تشد un produit تحيد ليه l'emballage ديالو، تعريه من الميكا ديالو، تخرجو تحطو بحال هكا، عرضتيه بزاف ديال العوامل. اول حاجة كنخدموا في كيجي عندك un client كتخدم ب les échantillons. ما كتخدمش بال rouleau ولا. Donc ال rouleau راه محطوط. ما عندك لاش تحلو. ما كاينش لاش. عندك des échantillons كتخدم بهم. حتى دوك السي مهدي اللي ما عرفتش يتسماو تيكونوا normalement في واحد le mur تيكون فيهم واحد le film تيكون مغلف بهم تيتحطوا بحال des échantillons، ما تيكونش un échantillon plat. في les cours Effectivement. علاش؟ باش يعطيك un aperçu l'effet ديال اللون، باش يعطيك un aperçu ديال اللون، حقاش كاينين des couleurs nacrées اللي كيبدلوا اللون اللي كيتبدل la couleur، فما يمكنش نعطي لك plat بحال هكا ونقول لك راه هذا هو اللون على حساب l'angle de vue. L'angle de vue تبدلات. D'accord. هذه الاولى. الثانية حقاش هذوك les marques souvent هذوك الناس اللي كيديروا هذوك les pratiques، les marques اللي عندهم ما عندهمش un support marketing. شنو هو ال support marketing؟ هو انه les marques كلهم اللي غتلقاهم 3M Avery كلشي كتلقاهم تيديروا des séances de shooting. C'est ça. ملي كيصوبوا لون كيغلفوا به طوموبيل، كيديروا des راه داخل في ال business marketing، كيغلفوا به طوموبيل وكيديروا séance de shooting باش كت présenter انت ال client، كتوريه اللون final كيفاش غيطلع، كتوريه le client. اما لو وريتو انا rouleau واقف اش عطيتو؟ اش وريتو؟ وريتو والو. انا بقات في انني نسرح لك 700,000 لون هنا ونبدا نقول لك هذا الاحمر هذا الاخضر هذا الزرق. C'est pas ça. اللون انا اللون stock ديالي معزول محفوظ، ما فيه الغبرة ما فيه والو، مسدود ب l'emballage ديالو، غيجي عندي ال client غنعطيه ليه بالسلوفان ديالو، ماشي حتى ب l'emballage، بالسلوفان اللي فوق من l'emballage. اما اللون كندوي انا وياه ب les échantillons، كندوي انا وياه بالكاتالوج ديال ال fournisseur اللي عطيني تصاور ديال الطوموبيلات من plusieurs angles، تيقول لي ها اللون ها ال rendu ديالو في هذا. حتى هو حتى le fournisseur حتى 3M اللي غتصور لي هاد اللون هذا ملي خرج، ماشي اعتباطا كديروا ليه في بورش ولا غديروا ليه في مرسيدس، لا حقاش هذاك اللون كيجي مع البورش، مع هادوك les lignes، مع داك le design، مع ديك la finition، مع داك العام ديال دوك السيارات. حتى انا تيخليني انني نوصل le message le client انه راه هاد اللون راه خاص بالسيارات الرياضية ولا الله يرضي عليك. ماشي اي لون كيجي مع اي courbe ديال شي سيارة. كاينين aujourd'hui حنا عارفين par exemple les مرسيدس، بزاف ديال les مرسيدس كلهم كيخدموا بال satiné، des couleurs اللي هما satiné بحال ال semi-mat، دوك les couleurs اللي هما تقال، ما كاينش فيهم هذيك كثرة اللون، داك البهراج، داك التقسقيس، كيكون داكشي discret او posé ثقيل اللوان صحيح ثقال صحيح، تيجيو مع les lignes ديال la voiture، مع le profil ديال le conducteur ديال الطوموبيل. لقاش un porschiste ماشي هو un BMiste، ماشي هو واحد اللي كيسوق الفا روميو ولا تيسوق c'est des profils. بغيتي ولا كرهتي راه ملي كتريح معاهم كل هذا عنده un profil، كتلقاهم مجموعين على واحد بزاف ديال les points اللي هما كيخليهم ان كيتشاركوا فيهم un club، عندهم واحد ال club ديالهم اللي تيجمعهم فيه واحد الحاجة اللي خاصة بهذاك le véhicule، كلهم كيشتركوا في واحد les points. فهمتك. La discret هذا des couleurs discrètes، هذا couleur satin، هادو ال brillant اللي انا بغيت l'effet caméléon. ما يمكنش شي واحد عنده المرسيدس غتلقاه مركب على l'effet caméléon، لا ما يمكنش، من سبع المستحيلات. C'est rare. واش المحل البلاصة اللي تيركب فيها ال covering واش تشترط انه يكون بواحد الخصائص معينة؟ Obligé. بحالاش خويا؟ خص ماشي بحال دابا شوف chaque truc وعنده les normes ديالو. راه covering خصو un local اللي يكون aéré، ما كايناش الغبرة، يكون داكشي propre. واش هذيك الغبرة كتبان في ال rendu؟ تتبان في كتبان، راه كيطلع لك des grains تاع من le film. كيفاش تيديروا الناس اللي تيبانوا لي انا خدامين في الزنقة؟ شوف داكشي catastrophique. شوف شفت des résultats من داكشي زعما بزاف، وانا en tant que professionnel تبان لي ديك الحاجة في ديك الطوموبيل ما تعطينيش خاطر نعطي لل client هذاك ال résultat وانا راني راضي عليه. ما يمكنش، راه impossible. الا كنتي انت كتحب هذاك le domaine وباغي تزيد به القدام ما يمكنش. راه فين كندويو المهدي على قبيلة كندويو على جوج ديال les catégories ديال les marchés. Oui d'accord. حقاش هذاك السيد اللي غيشوف هذوك les défauts هو à la base راه عارفهم غيخرجوا. علاش انا حاط ال covering في ال trottoir، effectivement، في الغبرة، في ال courant d'air. Oui علاش؟ حقاش عندي ثلاثة الطوموبيلات وشاد هذا وباغي نشد هذا ال client وباغي نشد هذا ال client وباغي نشد هذا، باغي نشد 700,000 client. لانه علاش؟ حقاش كل client يلاه مصور معاه 300 درهم 250 درهم، الا جمعت واحد 4 clients donc كيشيرشي ديك la quantité باش يكون عنده 1000 درهم. D'accord. هنا فين كندويو قبيلة كندويو تنقولوا حقاش ما يمكنش تقارن ما بين un joueur de foot professionnel وواحد كيلعب هاوي في الهوات، الدورات الرمضانية وفي الهوات، واحد كيلعب في الحمري، واحد كيلعب في ال Champions League. Incomparable. L'incomparable. Alors راه بجوجهم كيلعبوا الكره. C'est normal، بجوجهم تيعرقوا، بجوجهم غيعرقوا، بجوجهم غيجريو 90 دقيقه، بجوجهم غيتبليساو، بجوجهم، ولكن راه ما يمكنش نكومباريو ما بين هذوك الجوج. هذا اللي كيخدم في des standards، عنده ال codasses ديالو professionnel، الكره professionnelle، اش واكل، le repas، l'hygiène de vie ديالو، ماشي اش واكل، l'hygiène de vie، كينعس شحال كينعس، شحال كيتريني. واحد ضرب المرقه وغادي كيلعب لاعب tournoi، ما فهمتي. ما كندويوش على le même marché. حنا هنايا باش هذا هو باش ال client يوعى، شوف باش يفرق ما بين واش انت كتقلب على الحمري ماشي. Effectivement سي كمال راه كيجي client كيولي كيكومباريك مع واحد اللي vraiment ما غاديش يوصلك pendant des années. كيقول لك علاش هذا عنده ثمن ناقص، راه كاين plusieurs arguments. صحيح، راه عندك غير première fois انك راه كتاخذ le film، راه كتهضر. دابا حنا درنا on fait presque on fait le tour على علاش انه خص ال client يقدر ماشي ما باقيش يسول هذا السؤال، وانما راه كنا واضحين في البودكاست باش نشرحوا لاي واحد علاش هذا بهذا le prix وعلاش هذا بهذا le prix. وكاينين malheureusement، انا نقول كاينين malheureusement كاينين شي دراري اللي كيبانوا لي اللي كيستاهلوا انهم vraiment نطلعوهم ل première division، mais malheureusement باقي لابس حلومه وباقي كيلعب في الحمري. هو اللي باغي يحط راسو في هذاك le positionnement، d'accord، عنده le potentiel بانه يلعب في. ف كنظن انه انا كنقول لهم بانه بنادم اللي كيصبر، لانه ال première division ما ساهلاش، لانه كتبغي بزاف ديال l'entraînement، كتبغي واحد تكون strict وما تمشيش تسهر في الليل وخصك تاكل مزيان وما نشوف تقدر نكون ولف على داك le rythme. لا وتشوفك côtoyer بعدا واحد النوع ديال اللعابه اخرين، بتلعب ضد واحد اللعابه اخرين، ضد واحد كيتبدل عليه le rythme. ولكن بنادم بشوية الصبر، واذا كان هو à la base دخل هاد le métier avec passion، كانت la passion هي ça va changer، غيقدر انه يتبدل، يقدر يتبدل. اما لا كان الهاجس ديالو انه يتعلم واحد الحرفة في واحد الكراج وجاي تيضرب البريكولات باش يصور على الفلوس، فما كندويش على هاد la catégorie ديال الناس. D'accord، حيت اول حاجة الفلوس ماشي هي الخدمة، الفلوس هي النتيجة ديال واحد الانجاز وديال واحد الاحتراف. حيت الا قلبتي على الفلوس ما غاتوصلش à la merci، يعني على حساب بزاف د الحوايج. شوف هاد ال domaine الفلوس كتجيب وحدها، ما كنقلبش عليها. D'accord، كنقلب على l'excellence، l'excellence اللي كتجيب لي الفلوس. D'accord، كنحط راسي انا. شوف كانت درت واحد التجربة اجتماعية مؤخرا، يلاه شفتها غير في يمكن واش في تيك توك ولا un truc، un violoniste le top du monde في les joueurs les violonistes، مشاو حطوه في بوسطن في واحد station métro وعطاوه un violon ولبسوه واحد اللبس ماشي هو هذاك، وبدا كيلعب تما وكيدوزو الناس ما كيتسوقوش ليه، كاين اللي كيلوح ليه هذا. قال لك في بقيت عاقل exactement باش ما نقولش des bêtises، mais في واحد المدة جمع واحد $37. هو chevronné، هو شي واحد اللي هذاك le violoniste باش نبينو غير une semaine à l'avance كان عنده un concert، effectivement كان عنده un concert في بوسطن، d'accord، اللي تيدخلوا ليه عيليته القوم اللي كيفهموا ف l'art. ارخص بلاصة باش تدخل تصنت ليه $100، ارخص بلاصة. D'accord، il était affiché complet depuis. عرفتي هو علاش شناهي هذاك السيد اللي كان في بوسطن اللي كان تيلعب ال violon، هذاك le violon ديالو il coûte 4 millions de dollars غير le violon. ولكن البلاصة فين تحط في هذيك البلاصة mais n'était pas. Alors هذا هو اللي بغيت نوصل لك ال message. الحرفيين المحترفين les professionnels، ملي كنحط راسي في شي بلاصة ماشي ما كتستهنيش، ما عمر شي واحد la mise en valeur ديالتك في هذا السوق وفي هذه الحرفة كما قال لك السي مهدي قبيلة، كبروا بهذه الحرفة وعطيوها واحد القيمة ديالها وعطيوها واحد. ماشي contre هاد الناس، ولكن غير كل حاجة عطاوها حقها. فهمتك. ويمكن كما قلتي هما بشوية l'effort يطلعوا حتى هما بال niveau ديال الميدان. انت الا ما كنتيش معلم حنا نعاونوك باش تتعلم. الله يعطيك الصحة. هذا راه نداء اللي تيكون ماشي كنبلوكيوك باش ما تدخلش معنا في هاد le marché هذا، ولا ما كنتيش معلم وعندك besoin ديال باغي تتعلم راه نعطيوك. انا شوف، انا كيف ما انا je vous ai invité في الاول ديال الحلقة une formation le centre ديال la pose ديال 3 مهدي n'a pas besoin. قلتي لنا الاخرى هذيك la formation اللي دوينا عليها. نجي اخويا على راسي. عارف علاش؟ شوف انا نقول لك مهدي aujourd'hui كون كان واحد اخر يقول لي ويلي انا يلا غنمشي نتفورما. لا خويا فهمتي la formation. انا انت راك عارفين كل عام عندي au moins minimum deux formations par an، ماشي خصني نعرف الجديد. شوف اخويا عصام، formation كيف ما قلتي دابا ماشي pour avoir prendre les choses، pour voir les nouveautés. هذيك la mise à jour، la mise à niveau كما قال لك قبيلة، تشوف كما راه يقدر واحد الحاجة mise à jour نقدر نقول لك كنديرها غير في les recherches، mais تقدر الا مشيتي شفتي de près راه غادي تكون عندك غدير ال mise à jour ديال داكشي اللي تقدر تقلب عليه عام كله. ايوا قال لك واسالوا اهل الذكر ان كنتم لا تعلمون، راه انت غادي لاهل المعرفة واهل الاختصاص. انا كيف ما غنقول لمهدي وكمال يلاه معايا d'accord، تنقولها حتى الاخرين، تنقولها لاي professionnel. شوف لهم في الكاميرا وقول لهم اي professionnel اللي هو vraiment كيحب، اللي انا فهمتي اللي باغي يعطي، باغي يمشي بهذا le métier لقدام، مرحبا به. c'est ça مرحبا به. اي بشرط يكون انه قادر باغي يحترم le métier، احترم le métier، ماشي انت غادي تاخذ من عندي les normes باش تخدم و les astuces و les méthodes وتمشي من بعد تبدا تاخذ produit d'origine ودير لينا خدمة ديال فهمتك. راه ما كايناش. فهمتي. تنشكركم بزاف والله سي كمال، والله ما سخيت بكم، ما سخيتش بهاد الحلقة، وحسيت براسي عرفتي à l'aise dans la valise كي تنقولوا. سي عصام تنشكرك بزاف، والسي مهدي الله يحفظك السي كمال. كانت تنظن والله تعالى اعلم المشاهدين الراديو كانت حلقة جامعه الحمد لله وشامله الحمد لله. نضربوا لكم موعد ان شاء الله في الحلقة الخامسة ان شاء الله ديال بودكاست مع ضيف جديد، ونشوفكم ان شاء الله في احسن الاحوال، والى اللقاء.